واش الدراري، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم رجعتكم فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على واحد الشخص اللي غني على التعريف وبزاف د الناس كيعرفوه. باقلي انا بالضبط هذا الشخص انا fan ديالو من 2021 ولا من قبل كاع، ملي كان عنده PC portable كيحطو في واحد الطبلة وكيصور في الصالون وموراه واحد الشرجم وديما كان تيكون عنده الصداع. انا fan ديالو من ديك الوقيته حتى لهاد الوقيته. و à part هادشي كانت عنده واحد ال page اللي فيها مليون ومشات، واخا هكاك عاود page واحدة اخرى، ودابا تقريبا ان شاء الله غتكون حتى هي فيها مليون. هاد الشخص غدرنا واحد الغدره خايبة لانه كان تيوعدنا غيتزوج واليوم تزوج. جينا نشوفوا شي بعض اللقطات وجينا نهضروا عليه في شي لقطات. بلا ما نطولوا في الفيديو، يلا خلينا نبداو. كنت باغي ندير النظر ساعات معايا الحال، بلاش هاد المرة نصوروا بلا بيو. وغادي نبداو باول لقطة. عندي واحد الفروج ديما كيمرني في التصوير. صافي ما علينا ما علينا، خلينا نبداو الفيديو ديالنا ونقولوا بسم الله. مرحبا بك، الله يحفظك. كنت كنتسناك تقوليها، والله كنت كنتسناك تقوليها. قلت الصواب كثار من الناس. بعدا واحد النقطة اللي غادي نهضروا عليها، واحد النقطة اللي هي مهمة. أحسن حاجة دار بن عمر اللي هو طبيعة الحال باقي هو أنه ما بينش الزوجة ديالو، لأن أصلا الزوجة راه واحد النعمة، واحد الجوهرة اللي كتكون كنشوفوها غير حنايا، ماشي ضروري خصنا نوريوها لل public كامل باش نعرفوا بأننا حنا تزوجنا. ها هو دار فيديو ما بينش الزوجة ديالو، ما خسر شي حاجة، لا هذه نقطة زوينة. حتى انا ان شاء الله ملي غنتزوج ما غنبينهاش، حيت غادي نبغي نشوفها راسي، حيت كنبغيها ليا، كنبغيهاش للناس. هذه هي احسن حاجة بدا بها la vidéo. خلينا نكملوا. كيفاش غادي نبداو هادشي دابا؟ انا راه متوتر انا اصلا. ايه sorry والله. يلا بدا اليوم الاول. كيفاش تلاقينا؟ فين تلاقينا؟ الله يخليك. لا زعما كيفاش تعرفنا، زعما كيفاش تعرفنا. شكون اللي صيفط الاخر؟ انا انت اللي صيفطتي ليا. شنو قلتي ليا؟ دويت لك على المسند اللي كنتي كتعلق. قلت لك بلا ما تزوج بقى غير كتعلق المسند ديالك. الاحتيالي. هما اصلا بداو التعارف حيت هي اصلا déjà من قبل شافتو في الانستغرام كيحط ستوريات بانه كيعنق المسند تاعك، زعما عندك كينعس، فهمتي؟ احنا راه كنعنقو مازال كنعنقوش دابا، مازال ما تبدل والو. زيد. المهم هاد story هادي تكون عبارة على كيفاش تزوجت مدام ديالي، مدام بن عمر بطبيعة الحال. المهم عرفتوا داك الزواج القديم، داكشي ديال بواتنا والعيبات كيدي وحده في ليزار بحال هكا ما كيشوفهاش تماما، والله ما نكذب عليكم. وبلاتي الا جينا نشوفوا راه هذاك هو الزواج، راه ماشي ضروري خصك تجيبها وتخرجها وتوريها للناس كاملين عاد تزوج بها، راه ماشي ضروري، ماشي ضروري. هو السيد في شهر تزوج، انا كنعرف حياتي كاملة ومازال ما تزوجت. زيد الله نشوفوا. نكملوا la vidéo. وتهدي راه فيها مسير، حيت الا جاك العطش واخا ما تبغيش راه غادي تشرب الماء، حيت الا ما شربتش غادي تموت. صافي الله يرضي عليك. صافي المهم تناقشنا على داك ال plan ديال انه واش الانسان مسير ولا مخير. صافي انا كنحاول نقنعها والعيبات هي كتحاول تقنعني. سالات الهضرة، دازت الايام بالضبط 25، ياك في 25 من ورا ديك مسير ولا مخير. هما اصلا تعرفوا على كيفاش هذا انسان زعما واش كيتخير في الحاجة ولا انا براسي ما فهمتهاش، راه كنقولها اللي كيعرف شنو هي مسير ولا مخير يفيدنا بها، راه بحالكم. نزيد. شنو قلت لها؟ عطيني نمره امك، نيجي بحال هكا عطيني نمره امك، عطاتني النمرة ديال امها. غير باش تشوفوا واحد الفترة قصيرة اللي طرا في هادشي، هذيك اللعيبة ديال كلشي جا على غفلة، والله حتى هي هادي، والله حتى كلشي جا على غفلة، داكشي فهمتي؟ ما تلقيت حدايا دابا كي درتي ليها كلشي جا على غفلة، حيت كاين شي وحدين اللي كيقول قال لها عطيني النمرة ديال امك، هو راه زواج شرعي قانوني، هاكا الزواج داير. انا نصيفط لها message نقول عطيني النمرة ديال امك، تقول لي سير واش كتضحك عليا، تقول لي بحال هكا. كاين اللي كيبغي المعقول في هذا الوقت راه ما كاينش. زيد اسيدي. عيطات الوالدة لامها، دوات معاها، عيطت الوالدة قلت لها واش دويتي معاها؟ قالت لي راه دويت معاها. قلت لها صيفط لي النمرة ديال باك، صيفطات لي النمرة ديال باه، عطيتها للوالد، الوالد عيط لباه، طا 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 تشافوا. نهار الثلاث جيتي شوية اول مرة؟ لا نهار الثلاث عيطنا يمكن، ونهار السبت شاد النمرة ديال باها. هادي القضية مزيان، حتى دابا راه باقي كلشي مزيان. انا هما ولا نقول تعطيها ليا والله تتعيط، تقول لي سير تلعب، تقول لي بحال هكا، كنثيق فيها، تقول لي بحال هكا كنثيق. زيد ماشي مشكل، نزيد نشوفو. التعارف، الخطوبة شنو كيكون فيها، والتعارف شنو كيكون فيه، وداك التخربيق كامل ما فاهم فيه والو. شنو درت؟ اول حاجة درت مشيت عند الدري صاحبي، فهمتي، وغلطت ملي مشيت عنده. علاش؟ حيت مشيت عند واحد الانسان سولت على الزواج بطبيعة الحال، حيت هو مر من واحد التجربة ديال الزواج، غير هو داك الانسان تزوج وطلق، حاقد على مرته، وسولت على الزواج. ايوا بدا كيعطينا الزواج من الاول يموت المش، خاصة من الاربع. الاربع تاكل العصا. بدا واحد الحاجة خصنا نعرفوها، بان الزواج راه ما تيكونش مكتاب لكلشي، راه ماشي انت غتزوج غتنجح في العلاقة الزوجية ديالك راه كلشي غادي ينجح، لا، تقدر تتزوج تطلق، الاخر يقدر يتزوج ويولد، وهكا حنا دايرين اصلا هكا، كل كي باغي يعيش، كل باغي يعيش الصحة. زيد صافي قلت ليه شكرا الله يحفظك على هاد النصائح. المهم ماشي مشكل. شنو درت عاوتاني؟ مشيت لليوتيوب، مشيت عند اليوتيوبرزات ديالنا، حيت هما اللي كيهضروا على هادشي ديال الصداق، الرشيم، التعارف، الدهاز وهادشي. وبديت كنقلب شنو هو الدهاز. الدهاز هو واحد الحاجة كيجيبها الراجل للمراة ولا كيعطيها فلوس هي كتشريه، هذا هو الدهاز. صداق معروف. الرشيم بحال كترشم مرتك بالذهب يمكن ولا ما عرفت شنو هو. وصلت للتعارف، دخلت نتفرج فيديوهات ديال التعارف كيفاش زعما كيتم التعارف، حيت انا شنو غادي نجي في التعارف، واش نجيب قوالب التذكار، شنو غادي نجي ما عارفش. مشيت دخلت اليوتيوب ودخلت عند دوك اليوتيوبرزات ديالنا باش نعرف شنو غادي نجي في التعارف. اول حاجة الرشيم تاينا اول مرة كنسمع، انا اللي كنعرف كتلاقاو كتفاهموا كتهضر مع والديها كيبغيو، كتجيب السكر، كدير الخطوبة، كتجوجوا، حتى الصداق حتى هو الشيء اللي عارف. اما هادشي ديال الرشيم تينا اول مرة سمعته. زيد من بعد نعرفوا شنو هو. وعطيني الورد قال لي صافي OK، غد لي مع 8 لقيتو ناعس، والله ما بغى يفد، بغى يحل ليا، صونيت عليه التليفون طافي، ولكن واحد خويا بقيت واقف تحل ليا الباب، كان كينعس في المحل ديالو. ايوا مشينا سيدي، شدينا الطريق من كازا لمكناس باش نمشيو عند الانسة ديالي. مدام سمح لي مدام باقي ما ولفش، خاصني نبدا نولف. وركزوا لي على ديك اللعيبة ديال راه عمري ما شفتها زعما مباشرة، ترى غريب هاد اللعيبة صاحبي في هاد الوقت هذا شي واحد غادي يتزوج بلا ما يشوف. واو. الا جينا نشوفوا احسن حاجة راه هو الزواج بلا معرفة، لان اصلا الا كنتو كتعرفوا من قبل غيكونوا هي المشاكل وبزاف الحوايج. ولكن سير باش نتفاهم، هو في كازا سيدي مومن وجا حتى المكناس داها، انا في مدينتي وما ديتهاش، جا هو من سيدي مومن داها من المكناس. الله يسر لك اخويا. زيد. عرفت راسي غادي ندي وحده غادي نتفاهم معاها، حيت دوينا وعرفت شنو باغي وعرفتيني شنو باغي. صدقتك. ايوا مشينا للمكناس، بعد واحد المكناس هاد خاصني ندوي عليه، قلت لك غادي ندوي عليه مكناس. ترى ما يمكنش اصاحبي واحد المدينة، بعد اول مرة غادي نمشي للمكناس هنايا، مكناس واحد المدينة كتحس بهم ما تابعهم والو، ماشي بحال كازا كلشي مزروب، شي غادي شي جاي كلشي stress طالع ليه الدم. المهم الزربه. مكناس لا، مكناس بنادم غادي بشوية، السوقان بشوية، تقول هادو صافي راه ضمنوا الفلوس، فهمتي، عندهم الفلوس، ما يزرب ما والو، ماشي ثقيل بشوية يعني بحال هدا. جيتي حتى لمدينتي وديتيها وقلنا ما فيها عيب، ولكن باش تديها وتسبلي مدينتي راه نحيد لك abonné بعقلي، نحيد لك abonné، نحيد لك باش تسبليش مدينتي. ديتي لنا بنت من مدينتنا ما قلنا ماشي عيب، ولكن باش تديها وتسبنا لا. بحال اللي كنتسناو براكتو دخل الجامع بلغتو. زيد. مشينا عند المدام ديالنا للدار، طلعت الورد لقيت ما باك والو، ولا عطيتها الورد، طلعنا للدار، ما تمشكش. كنت مخبيه قلت لك تقول لي اختي طويل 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 طويل، وا كيقولوا لي قصير. لا راه طويل بزاف. كيقولوا لي قصير، حيت غليظ كنبان مربع. طلعت للدار وشادني واحد الخلعة، وكنقول كنتسنى، حيت انا جيت في ديك الوقيته ديال الثلاثة زعما قريبه الربعه، زعما ديك ساعتين ثلاثة السوايع اربعة السوايع كاع، صافي نديرو التعارف ونهضروا في داكشي ديال الزواج ونعوجو داك البريستيج اللي شفت على داك اليوتيوبر. احسن طريقه الزواج وحق الله لا هي الطريقة ديالها. الاول مرة غنستافد منك شي حاجة زوينة، تينا غندير بحالك ان شاء الله. زيد اسيدي. كيغوتوا كيديروا شي حاجة وكيديروا لا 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 ورا بحال هكا. توليت واحد اللحظة بقيت مركز باش نسمع ما نفهمش شنو كيقولوا، ما فهمتش والو، عيش مركز ما فهمتش والو، ولكن داكشي زوين فهمتي. ايوا منين جينا جبنا واحد الدجاجة بعدا الدغمير. اوه الدغمير يا خويا، انا داكشي كامل والله كنت كنتسنى الدغمير. سعداتك والله الا سعداتك اخويا بالله، تلقى اللي ونسك في الفيديوهات. انا والو، اربعة الحيوط دايرين بيا، كندور مرة مرة كنشوف فيهم. انا نحاول ما نطولش في الفيديو باش ما يتضربناش الفيديو copyright ولا شي حاجة. نشوفوا اخر لقطة اللي هي بها سال الفيديو. انا جاي من كازا شي المكناس وكنت طبعا انا نكون فرحان. المهم هذا ما كان، نتمنى تعجبكم ستوريا. من وراها نقدر نحط لكم شي فيديو على شهر العسل فين دوزناه كي دوزناه داك التخربيق. صافي تهلاو في ريوسكم، ما نبقاش ندير لكم ديك البوس ولات محرمة عليا فهمتوا. المهم تهلاو في ريوسكم وصافي. حتى انت خويا تهلا سعداتك، انت اللي بن مدينتي والله الا سعداتك والله. ايوا الاخوان كذا هو الاخر الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي. خويا بن عمر مبروك عليك. الدري انا fan ديالو من قبل، الدري عزيز عليا بزاف وحق الله، المحتوى ديالو واعر واعر بزاف، داخل في اطار الكوميديا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، تهلاو في راسكم.